بنات، ان شاء الله يا ربي كامل تكونوا بخير. انا غاية والحمد لله. وليت لكم فيديو جديد اللي هي spécial parfum pour homme. مانيش عارفه في كامل الولايات كيفاش عندهم، بصح حنا في تلمسان عندنا كي تكون تجهز صوالحك تخرج شحال le panier هيدا فيه صوالح cosmétiques، يجي فيه ماشي غير بارفان، يجي فيه gel douche، shampoing et tout، ويجيو معاه quelques parfums، كل واحد وكيفاش يحب وعلى حسب القدرة تاعك، c'est-à-dire ما تسيفش على راسك. Mais vu que انا نحب les parfums، كنت نضل نخون الخايمة البارفان تاعو مسكين، كنت نضل نقول له الله غالب يعجبوني les parfums pour homme. Des fois ما كاش même pas يفيق لي بلي نفدلو منهم. En tout cas حبيت نعطيكم l'idée تاعي في les parfums اللي خرجتهم انا. كاين bon جاو cadeau، donc بصح quand même راني عارفه ال parfum est-ce que مليح ولا c'est pas la peine. كاين à part هادي اللي مانيش عارفه ال prix تاعها، نعاود نهضر لكم عليها كيفاش تجي عامله، mais en tout cas نمشي نمد لكم d'une manière générale. Donc قبل ما نبداو ما تنساوش تدعموا القناة ب like والاشتراك في القناة باش العائلة تاعنا تزيد تكبر، وخليوا لي الاراء تاعكم في les commentaires. Donc نبداو بالحاجة الاولى كامل اللي هي هادي. Le packaging تاعها يجي شباب، مانيش عارفه علاش parfum pour homme يجيو في من برا القرعة شابه، الديكور شباب، الكارطون تاعها شباب، كلشي فيها شباب. حنا pour femme des fois والله ما تشريها moins cher غالية غير كيف كيف، يا ما تصيب قرعه ماشي شابه، واذا صبتها شابه البارفان تجي خفيفه، و ça dépend كيفاش. Donc pour homme هذه هي الحاجة l'avantage اللي عندهم فيها، عندهم كلشي شباب، ما فهمتش علاش. Donc هاد le packaging شوف جاني نتمشاو نلعب، شو تجي فيها كي تكير تبلع بوحدها. الكارطون تاعهم la majorité رميتو، هذاك le packaging تاعهم رميتو parce que كي جيت نعمل في ال panier des fois ما ينحطوش نيشان، ما يجيوش شابين. Donc كاينين نحيت لهم هذاك ال packaging تاعهم. هذه c'est homme، زعما ما خموش فيها بزاف، غير زعما غير هنا وعاود كتبوها هكذا باش تجي شابه. En tout cas هذه تجي خفيفة، ما فيهاش البارفان تاع l'alcool، و le prix تاعها normalement خلصتها 60000، كانت باللي 85 وكان عاملها solde 60000. هاد البارفان تجي خفيفة كشغل ريحه تاع الياسمين، بصح مخلطين فيها بارفان تاع homme، c'est-à-dire تجي مايلة ل homme que femme، parce que حنا شتو كي تجينا parfum sucré، هما لا، ما هاد البارفان ماشي sucré وتجي خفيفه، c'est-à-dire même تعملها في القش لو كان ماشي واحد يكون قريب ليك ولا ما تشمهاش كامل. هذه هي الاولى اللي شفتها، وعاود كاين deuxième اللي هي هذه، هي الشابة كامل، même le prix تاعها ماشي غالي هذه بزاف، اللي هي Be Black Man. ما انا ما كنتش نعرف هاد la marque، ما عندي aucune expérience في les marques pour homme parfum، بصح راني على من ال cosmétique هو اللي كان يقول لي شوف هذه، شوف هذه، شوف هذه. Donc هذه le prix تاعها c'était 185، parce que حسبها لي prix ناقص، كنت نشري عليه بزاف صوالح cosmétiques عليها بالك، je sais pas le prix تاعها برا شحال، كاين des fois يشوم يوصلوا حتى ل 210 et tout، بصح انا على بلي خلصتها moins cher. Donc شو هي déjà ماشية تكمل، ما بقاش فيها بزاف. Le packaging تاعها تاع برا top، dommage ما راش باقي لي باش نوريه لكم. والداخل البارفان تاعها كيفاش تجي عامله كي réglisse، c'est-à-dire تفكرك ب les souvenirs تاعنا كي كنا صغار، réglisse بصح خفيفة. وكي تعمل منها هاد البارفان، البلاصة اللي عملت فيها déjà تبقى معمره بها، والريحه تبقى bon moment، c'est-à-dire même القش تلبسو كامل النهار تعاود تولي العشية كي تنحي القش تاعك تبقى دائما لاصقه في هاد البارفان. هادي شابه، ما تنساوش تسيوها، un conseil ما تنساوش تسيوها، ولا تعبي un cadeau عبي هادي ما تحشمكش sûr. Donc نعاودو نمشيو مع بعض لهادي البارفان. شوفوا القرعة تاعها من جهة simple، هادي même ال carton تاعها راني على بلي c'était simple، ماشي genre ماشي مزوق بزاف كما حنا يعملوا لنا الورد وكامل، هما لا، هما عندهم simple، القرعة تاعها تجي simple. هذه الحاجة اللي فيها c'est que الريحة تاع l'alcool تجي فيها قاطعه بزاف قوية. كاين اللي يحب هذا ال type تاع البارفان، انا عجبتني، بصح اسم هي كما نجي نغش نفد منها شوية نبقى نعطس parce que الريحة تجي قوية بزاف، يفيقوا لي بلي فت منها. هذه le prix تاعها je pense هادي بان لي ما راني parce que مخلطه بينها وبين Sauvage. هادي normalement والله ما علت عليها مليح، ما نقدرش نعطيكم prix غير هكذاك، mais en cas où نتاكد منها نعاود نخلي لكم في les commentaires. هذه حتى هي شابه وتقبض، اسم هي قاطعه بزاف قوية، الريحة تاع l'alcool تشمها فيها بزاف قوية. Donc نمشيو للبارفان الاخرى اللي هي Sauvage. Sauvage عاد باقية مسكينه في الكارطون تاعها. بصح نقولكم علاش اختاريتها انا. الحاجة اللي فيها مليحة شو هاد la dégradation تاع la couleur شابه فيها، من تحت تجي transparente وعاود من الفوق. و Sauvage la seule marque اللي كنت عارفتها من les marques الاخرين، زعما كنت مشمتها من قبل واني عارفه qu'est-ce que ça veut dire. الريحة تاعها شابه، تجي خفيفة ماشي قاطعه بزاف، والريحه تاع l'alcool فيها ماشي قوية. علاش راني ناكد لكم على l'alcool؟ parce que هم les hommes ماشي كما les femmes، هما des fois يعملوا في قشهم من برا، حنا des fois تعمل غير في الفولاغ ولا تعمل في la veste ولا، donc il suffit juste تعملها في القش، ولا كانت حاجة foncée وتضرب فيك السميشه la couleur تولي rouge par le temps، c'est-à-dire تاع القش تاعك تبدل. عليها راني ناكد على العفسة تاع l'alcool pardon. donc يجيو presque كامل اللي وريتهم لكم يجيو eau de parfum. هادي شابه، هادي على بالي خلصتها 60,000، راني عاقلة عليها très très bien. وفت لها même déodorant، la prochaine fois نهضر لكم على ال déodorant parce que ça n'a rien à voir مع البارفان، ماشي كيما حنا pour femme تجيو presque كيف كيف l'odeur، بصح تجي خفيفة على بعض اخرى. donc ال flacon تاعها شباب علامة، وريحتها راني نشم فيها ونعاود، الريحة تاعها تجي عامله كي ريحه الصابون، خفيفة ماشي قوية بزاف، بصح تشم فيها ريحه تاع l'alcool quand même، mais ماشي كما هادي هي قوية بزاف، هادي فيها البارفان تاع l'alcool قوي. donc هادي لا Sauvage je pense que la majorité مسيينها، mais voilà quand même حبيت نهضر عليها parce que les filles des fois ما يعرفوش les parfums. تبقى هادي جاتو un cadeau، مانيش عارفه شو ال paquet تاعها شباب، eau de toilette ما تجيش eau de parfum، mais نوريها لكم من الداخل كيفاش تجي. انا الداخل كي حليتها نخلعت parce que كي يجيو les cadeaux parfum انا الاولى نمشي نحلهم، هما même pas ما يديهاش وانا الاولى نمشي نحلهم باش نشوفهم. شوفوا كيفاش تجي عامله الداخل، هي صغيرة par rapport le paquet، تجي شابه، la couleur تاعها تجي bleu ciel خفيفة، عامله تفكرني تحسب تاع la plage، la plage بحال رملة et tout. هذه هي الحاجة اللي فيها شابه، تجي كيسمها chrome plutôt Azzaro. Bon هذه je sais pas كما قلت لكم le prix، بصح هذه تجي عامله كي ريحه تاع الصابون، الصابون شو Dove كيفاش تجي بارفان تاعو هكذاك تجي شابه. ما اناش ميوتيليزينها بزاف parce que ما بديش مازال ما بديتش نخون منها. انا كي نبدي نفد من البارفان تنقص، وزيد en plus de ça ريحه تاعها شابه تغوي. شوفوا من الفوق كيفاش تجي عامله. donc ماشي كامل الناس اللي intéressés ب les flacons من برا، حنا البنات فينا هاد الطبيعة، بصح des fois pour hommes حتى هما يفيريفيو هاد. Donc شوفوا كيفاش تجي عامله. Donc voilà هادي هما les parfums pour hommes اللي عملت لكم عليهم، ومازال باقي لي les déodorants و d'autres parfums ان شاء الله. الا عجبتكم la première partie نعمل لكم deuxième partie ان شاء الله تاع les parfums، و à la prochaine vidéo ان شاء الله.